اليوم نودع أما كريمة راحلة، ودائما عندما تموت الأم يعلم أبناؤها أنهم فقدوا ركنا شديدا في بيتهم. من فقد الأب فقد السند، ومن فقد الأم فقد العطف والحنان كله. كانوا في الجاهلية إذا بشر أحدهم بالأنثى كما قال القرآن ظل وجهه مسودا وهو كظيم. وذكر القرآن هذا السؤال: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. إذن الجاهلية كانت لا تكرم الأنثى، إنما كانت توئد البنات. لما جاء الإسلام كرم الأنثى ورفع من قدرها وأعلى شأنها وجعل لها حقوقا وعليها واجبات. ودائما يوصي نبينا صلى الله عليه وسلم والقرآن الكريم بالأنثى، ويوصي بالوالدين خاصة عند الكبر، عندما يصلان إلى سن الشيخوخة الذي يصبح فيه العظم، كما قال سيدنا زكريا: إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. ذكر القرآن هذه الحالة في سورة الإسراء مثلا: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. نبينا صلى الله عليه وسلم فقد الأب وهو ما زال جنينا في رحم أمه، ثم فقد أمه وهو ابن 6 سنوات. أخذته أمه آمنة لزيارة قبر أبيه في المدينة المنورة الذي مات وهو في سن الشباب، في سن 25، عبد الله ابن عبد المطلب. وكان في تجارة إلى الشام، وأثناء العودة مات ودفن في المدينة المنورة عند أخوال أبيه من بني النجار. أخذته أمه آمنة وهو ابن 6 سنوات ليزور قبر أبيه عبد الله. وعند العودة ألم بآمنة ألما شديدا في مكان ما بين المدينة ومكة المكرمة، وهناك حان الأجل. أمسكت آمنة بيد ابنها محمد وقالت له: لا تحزن وكن رجلا. وفاضت روحها إلى بارئها عز وجل ودفنت في هذا المكان. تمر الأيام والسنون ويبلغ نبينا صلى الله عليه وسلم 60 عاما، من 6 سنوات إلى 60 عاما، يوم فتح مكة في السنة 8 من الهجرة. يأتي نبينا صلى الله عليه وسلم على رأس جيش، ألوف من المسلمين
أذن الله لنبيه بفتح مكة في العام 8 من الهجرة. يركب المصطفى صلى الله عليه وسلم ناقته القصواء، ومعه السيدة عائشة أم المؤمنين، يأتي من المدينة المنورة إلى مكة المكرمة للفتح. وفي المكان الذي فارقت فيه أمه الحياة يسترجع نبينا شريط الذكريات، ويهبط بناقته القصواء ويمشي متجها إلى المكان الذي دفنت فيه أمه، لا يرى أحدا ولا يسمع شيئا، يتذكر أمه وهي تفارق الحياة وتقول له كن رجلا، وكأنه يريد أن يقول لها ابنك أصبح رجلا. نعم، سيدنا المصطفى كان بين الناس رجلا، وكان بين الرجال بطلا، وكان بين الأبطال مثلا. حياته عجب، وكتابه درس، وعترته خير عترة صلى الله عليه وسلم. يبكي المصطفى وقتها بكاء. قالت الصحابة ما رأينا المصطفى صلى الله عليه وسلم بكى هذا البكاء من قبل، حزنا على فراق أمه. نعم، الإسلام كرم الأنثى، وقال نبينا صلى الله عليه وسلم عندما تولد الأنثى بالذات ينادي عليها مناد من عند الله ويقول لها ضعيفة خلقت من ضعيفة، العائل عليك معان إلى يوم القيامة. العائل عليك معان من عند الله إلى يوم القيامة. وبشر نبينا وقال من رزق بأنثى وأحسن تربيتها كانت له سترا وحجابا من النار يوم القيامة، ولو بأنثى واحدة. نعم، يحسن تربيتها ابتغاء مرضات الله تكون له سترا وحجابا من النار يوم القيامة. نبينا صلى الله عليه وسلم فقد أولاده الذكور جميعهم في حياته، ولم يبق له إلا الإناث. رزق ب4 من الإناث وب3 من الذكور. الذكور ماتوا جميعا في حياته، وكان آخرهم إبراهيم وهو ابن مارية القبطية رضي الله عنها وأرضاها. مات بعدما تجاوز نبينا 60 من عمره، ودفنه بيديه وقال والله إني لا أملك لك من الأمر شيئا، ولكن إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإنا على فراقك لمحزونون، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. هذه الكلمة كلمة تقال عند نزول المصائب، والموت من أعظم المصائب. دائما تتذكر هذه الكلمة لأنها مقولة الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إيه؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الأمين جبريل هبط على نبينا صلى الله عليه وسلم بهذا الميثاق: إنك ميت وإنهم ميتون.
وقال له وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت. وأخبر الله تعالى الأمين جبريل بهذه الكلمات ليخبر بها حبيبه ومصطفاه صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله عش ما شئت فإنك ميت، مهما تعيش فإنك ميت. المشكلة اللي أصابت الناس أنها تستبعد الموت، ودائما عندما تستبعد الموت اعلم أن القلب قد قسى، واستعيذ بالله من قسوة القلب. خلي بالك، إذا بكت العيون من خشية الله كان هذا دليلا على خشية القلب، وإذا جمدت العيون عن البكاء من خشية الله التي كان يستعيذ منها المصطفى صلى الله عليه وسلم: وأعوذ بك من عين لا تدمع ومن قلب لا يخشع. فاعلم أن القلوب قد جمدت، وإذا قست القلوب فاعلم أنه من كثرة الذنوب، وإذا كثرت الذنوب فاعلم أنه من نسيان الموت. واعلم أن نسيان الموت من شدة الحرص في الدنيا، واعلم أن شدة الحرص من طول الأمل. الإنسان يؤمل في الدنيا وكأنه يعيش أبدا. واعلم أن طول الأمل من حب الدنيا، وحب الدنيا رأس كل خطيئة. عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارق. انت تزعل على اللي فارق الدنيا وهو عاصي، تزعل على اللي فارق الدنيا ولم يتب إلى الله. إنما الإنسان الصالح تفرح له أنه ذهب من دار الباطل إلى دار الحق، وأنه سينعم في الدار الآخرة. نعم، وأحبب من شئت فإنك مفارق. لذلك اجعل حبك لله. اجعل حبك لمين؟ لله، لأنه الباقي وهو الدائم، وهو الذي لا يزول ولا يفنى ولا يموت سبحانه وتعالى. مهما بلغ حبك لأي شخص اعلم أنك ستفارقه. واعمل ما شئت فإنك مجزي به. هذه هي حقيقة الدنيا. لذلك دائما تذكر الموت. لو وضعنا الموت نصب أعيننا وتذكرنا أن الله مطلع علينا ورقيب، والله ما عصينا الله أبدا. حتى ولو عصينا الله رجعنا وتبنا إلى الله واستغفرنا الله، وهو القائل: والذين إذا ظلموا أنفسهم، والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. تذكر بداية خلقك وأنت طين، لا حول لك ولا قوة. أول شيء نفخ الله فيك من روحه. يبقى بعد ما كونك ربنا سبحانه وتعالى، بعد ما كنت طين تراب أصبحت طين، ثم أصبحت طين لاذب حمأ مسنون له ريحة منتنة، أصبحت بعد ذلك طينا صلصال كالفخار، وهي مراحل خلق الإنسان. ثم
نفخ الله فيك من روحه فأصبحت إنسانا. ارجع للموت وتذكر الموت. آخر حاجة جات لك الروح، آخر حاجة جات لك من عند ربنا الروح اللي أصبحت فيها إنسانا. هي أول حاجة هتطلع منك عند الموت. تلاقي الإنسان أول حاجة تطلع منه روحه، بعد ذلك يصل إلى المرحلة الصلصالية اللي هو جسمه يخشب، لا تعرف تحرك إيده ولا رجله، ولو سبته كم يوم يرجع لطبيعته. الحمأ المسنون يصبح ريحته منتنة. يقول لك إكرام الميت إيه؟ دفنه. شوف، القادر على النشأة الأولى قادر على البعث وعلى الإيجاد مرة أخرى. لو متنا ولو كان ليس هناك حساب بعد الموت لأصبح الموت راحة كل حي، ولكن بعد الموت سنبعث ونحاسب عن كل شيء. فاجعل الموت نصب عينيك وتزود من الدنيا للدار الآخرة، واعلم أنك ميت وأنك مفارق وأنك مجزي بما تعمل. الله أسأل أن يتغمد راحلتنا الكريمة بواسع رحماته، وأن يدخلها فسيح جناته، وأن يجعل قبرها روضة من رياض الجنة، وأن يسكنها الفردوس الأعلى، وأن يجزيها جزاء الصابرين الشاكرين. اللهم شفع فيها القرآن، وشفع فيها الصلاة، وشفع فيها الصيام، وشفع فيها صالح الأعمال. اجعل يا رب هذه الليلة أسعد لياليها، وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وأقول لأنجالها اعلموا أنه منذ فاضت روح أمكم الغالية إلى بارئها عز وجل نادى عليكم المنادي. حج محمد، أستاذ أحمد والأستاذ وائل، وقال لكم ماتت من كنتم تكرمون من أجلها فاعملوا صالحا كي تكرموا من أجله. أسأل المولى أن يأجركم في مصابكم، وأن يخلفكم خيرا، وأن يربط على قلوبكم، وأن يلهمكم صبرا وسلوانا، وأن يرحم جميع أمواتنا وأموات المسلمين، وأن يجعل خطواتكم إلى هذا المكان في ميزان حسناتكم يا رب العالمين. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك، فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. إلى هنا يتوقف إرسالنا على أن يتواصل عقب صلاة العشاء إن شاء رب العالمين. نشكر حضوركم جميعا باسم حج محمد عبد خليل، أستاذ أحمد عبد خليل، أستاذ وائل عبد خليل أنجال الراحلة الكريمة، باسم الأستاذ شحاتة أحمد شحاتة، أستاذ محمود أحمد شحاتة، أشقاء الراحلة الكريمة، أصحاب النسب حج المنشاوي عبد الرحمن حسان، أستاذ محمد أحمد سلاية، عموم عائلات الخضايرة من الحج عبد العظيم أبو خليل، حج حامد صبري أبو خليل، أستاذ علاء أبو خليل، أستاذ محمد ممدوح عبد ربه، عموم العائلة كل باسمه. أسأل المولى لهم الصبر والسلوان. أسعد بكم دائما من أسرة المذيعين بالمهدية مهندس أشرف عبد الغني. نترككم في رعاية الله وأمنه، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.